Mesdemoiselles, mesdames et messieurs, bonjour et on souhaite la bienvenue dans notre chaîne Abdallah School, الماخور التونسي, avec votre animateur polyvalent, Siana, et la remplaçante, le plus dynamique de l'équipe, le plus charmant de l'équipe, Naya Zergi, ah, Baya Zerdi, Naya Zergi. يا هيكا دوما الخدمة تاعنا تسكر لنا في نسمة. باش تحبنا نتفرجوا à part نسمة و National Geographic في المخور التونسي؟ عادي، راه والدينا يقعدوا شهرين يتفرجوا في المخور التونسي sans arrêt، شهرين عادي. تروح تلقى بوك وامك يهربوا في الدار، ها تلقى برا جيب لي l'extat ولا ويقعد يكحلوا على باي الزردي. رجعوا نسمة هذه، فما عائلات تتفرج فيها، فما امك وبوك وبابا وامي وعمتك وخالتك وماماك الكل يتفرجوا في نسمة. اه تقعد نتفرجوا في نهج الزرقون، عبد الله سكول، مخور التونسي. علاه خويا؟ تفرجوا في المساطة والميوعة والغشة والكلام. خويا رجعونا نسمة، خلي عائلاتنا يتفرجوا. عليه هكا نقعدوا هكاكا؟ معناها حالين نهار كامل نقطروا على بي الزردي ونكحلوا على خولة سليماني الهيكا. يا اخي توا الحوار ما تسكروهاش، تسكروا نسمة. ورمضان فاش باش نتفرجوا؟ نرجعوا خويا نتفرجوا في National Geographic ونتفرجوا على الاقل في خلق ربي ونقول سبحان الله في خلقه، خير من نتفرجوا في الهوايش اللي في الحوار، حوار مخور التونسي وني الزرقي وعرس سيعنا. عاد جينا السابع تو فيه العرس، هي تو جينا السابع، عاد مازال تو حضر روحك شهر كامل هالفيسبوك سابع ساعات. Mesdames, messieurs, merci beaucoup pour votre attention. سكروا المخور وحلوا نسمة. تشاو.